السلام عليكم، فيديو جديد من فيديوهات كازاكو.com. اذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا دائما في درس الهندسه الفضائيه نشوفوا هذه المره الفقره المتعلقه بالفيلكا. الفيلكا او لا سفير باللغه الفرنسيه هي هذيك الكره اللي كتكون مستديره بحال هكذا ولكن ثلاثيه الابعاد. بيان سور ماشي خايبه بحال هادشي اللي رسمت، سي بلوس شي حاجه بحال هكذا. الوغ الفيلكا دايره كناخذوا فيها المركز ديالها تيكون مركز اوميغا، والشعاع تاعها هو لا ديستونس اللي كتسيباري ما بين المركز واي نقطه كاينه في المساحه ديال الفيلكا. دونك الشعاع تيكون هو ار لتكون اس فيلكا شعاعها ار ومركزها اوميغا ذات الاحداثيات ا بي و سي. حنا في هاد لا بروميير بارتي ديال الدرس بغينا نكتبوا معادله ديكارتيه للفيلكا اس ذات المركز اوميغا وذات الشعاع ار. الوغ ردوا معايا البال. مجموعه النقط ام ذات الاحداثيات اكس واي زد التي تحقق المسافه اوميغا ام كتساوي ار هي الفيلكا اس ذات المركز اوميغا وذات الشعاع ار. وشنو عندنا؟ ردوا معايا البال مزيان. فاش تنكتبوا المتجهه المنظم ديال المتجهه اوميغا ام كيساوي ار معناتها اشنا هو؟ الا حولنا هذا المنظم للكتابه فيها لي زيكس ولا زيكغ ولا زد غادي نحصلوا على ياش غاسين ديالاش اكس ناقص اكس اوميغا يعني اكس ناقص ا مربع زائد ايكغيك ناقص بي مربع، نطولوا هذا الجذر هذا، زائد زد ناقص سي مربع كتساوي ار. واذا رفعنا هادشي كامل او كاري كيطير الجذر وكنديروا او كاري هنايا. الوغ هاد الكتابه هادي هي المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا اس ذات المركز اوميغا وذات الشعاع ار. ساهله ماهله، عقلوا عليها. وهي اون جينيرال هذيك كنبداو بها المعادله الديكارتيه وكنبسطوها كنشرو اكس موان ا او كاري، كنشرو ايكغيك موان بي او كاري، زد موان سي او كاري، وفي الاخر كنلقاو واحد لا فورم بحال هادي. يمكن كتابه المعادله الديكارتيه على الشكل التالي: اكس مربع زائد ايكغيك مربع زائد زد مربع ناقص 2 ا اكس ناقص 2 بي ايكغيك ناقص 2 سي زد شحفت كنتفلا معكم زائد دي كتساوي زيرو مع دي هي ا كاري زائد بي كاري زائد سي كاري ناقص ار او كاري. داكوغ. اون جينيرال فاش تيطلب مني نكتب معادله ديكارتيه كنشر باش نحصل على كتابه من هذا الشكل. شوفوا مثال كيطلب مني هنا نحدد معادله ديكارتيه للفيلكا اس ذات المركز اوميغا ناقص 1 0 1 والشعاع كيساوي 2. الوغ الا طبقنا مباشره ديك القاعده شفناها قبيله كنذكركم باش نكتبوا المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا كنديروا اكس ناقص ا او كاري زائد ايكغيك ناقص بي او كاري زائد زد ناقص سي او كاري كتساوي الشعاع او كاري. الشعاع شنو هو هنايا؟ هو 2. دونك ديك ار مربع هي 4. شحال كتساوي؟ ناقص 1. دونك انا كندير زائد 1. بي كتساوي 0 والسي كتساوي 1. دونك هذه هي المعادله الديكارتيه ديال الفيلكا ديالي. ومن بعد كننشر، وفاش كننشر كنحصل على الكتابه التاليه: اكس مربع زائد 2 اكس زائد 1 زائد ايكغيك مربع زائد زد مربع ناقص 2 زد زائد 1 ناقص 4 كتساوي 0. وكنبسطو كنحصلوا على الكتابه النهائيه اللي كتبان لينا بالزرق. في التمارين حول الفيلكا بعض المرات كيجيوني دي زينونسيك فين كيحطوا لي فيلكا بحال هادي وكيحطوا لي واحد القطر ديال الفيلكا. باغ اكزومبل القطر ا بي اللي كيبان لينا على الشاشه. الوغ فاش تيحط لي فيلكا والقطر ديالها تيطلب مني شنو هي المعادله الديكارتيه تاع هاد الفيلكا. ديك الساعه نقدر نتذكر واحد القاعده كنت شفتها في الكوليج. اشنا هي؟ تيقول لي فاش تيكون عندي قطر كيف ما بغات تكون نقطه ام اللي كاينه في المساحه ديال الفيلكا. بون في الحق في الكوليج شفنا الدائره، نفكركم بلا ريغل في الكوليج بالقاعده. فاش يكون عندي قطر ا بي في دائره بحال دابا هادي ا وهادي بي، اي نقطه ام في الدائره كتحقق لي المستقيم ام ا عمودي على المستقيم ام بي. الوغ نفس المبدا كنحافظوا عليه بالنسبه للفيلكا. فاي نقطه من مساحه الفيلكا كتحقق لي المستقيم ام ا. سمحوا لي المستقيم ماشي مستقيم بزاف مستقيم ام ا، المهم فهمتوا البرانسيپ، عمودي على المستقيم ام بي. واذا بغينا نترجموا هذه الخاصيه هذه في الهندسه الفضائيه المعنى تاعها هي جداء سلمي ديال المتجهه ام ا مع المتجهه ام بي كتساوي 0.
اولا المتجهه ام مع المتجهه بي ام كتساوي زيرو. وانطلاقا من هذا الجداء السلمي كنقدر نستنتج شنو هي المعادله ديكارتيه ديال الفلكه. الوغ مجموعه النقط ام اللي كتحقق ليا ام سكالير بي ام كتساوي زيرو او لا ام سلمي بي ام كتساوي زيرو هي الفلكه اس ذات القطر ا بي. هذه سيت اون بروبريتي، هذه سيت اون ريغل. وباش نستنتجوا المعادله الديكارتيه ديال الفلكه هاد الجداء السلمي هذا كنديروا التحليليه ديالو. يعني شنو هما الاحداثيات تاع المتجهه ا ام؟ هما اكس ناقص اكس ا، y ناقص y ا، زد ناقص زد ا. ونفس الحاجه بالنسبه لبي ام كنغومبلاسيو غير ا بي، اكس ناقص اكس بي، y ناقص y بي، وزد ناقص زد بي. وفاش كنديروا الجداء السلمي كنضربوا اكس ناقص اكس ا مع اكس ناقص اكس بي، كنجمعوها مع y ناقص y ا زائد y ناقص y بي، وكنجمعوها مع زد ناقص زد ا مضروبه في زد ناقص زد بي. وهادشي كامل كيعطيني زيرو، وكنستنتجوا ديك الساعات المعادله ديكارتيه ديال الفلكه. نشوفوا ان اكزومبل. الوغ هنا كيطلب مني نحدد معادله ديكارتيه للفلكه اس ذات القطر ا بي، حيث ا و بي عندنا الاحداثيات ديالهم. الوغ شنو كنديروا فاش يكون عندي فلكه وعندي قطر من الاقطار ديالها؟ تنكتبوا ليكن ام ذات الاحداثيات اكس y زد كينتمي ل اس. ا بي قطر اس اش كيعطيني؟ كيعطيني تو سامبلومون الجداء السلمي ديال ا ام مع بي ام كيساوي زيرو، ياك؟ اذا الوغ شنو هما الاحداثيات تاع المتجهه ا ام؟ نديروهم هنايا. شنو هما؟ عندي اكس ناقص اكس ا يعني اكس ناقص واحد، y ناقص واحد، وزد ناقص واحد. وبي ام شنو هي؟ اكس ناقص زيرو هي اكس، y زائد واحد، وزد ناقص واحد. دونك اش كنديرو في الجداء السلمي؟ عندي الاحداثيات تاع المتجهه ا ام وعندي الاحداثيات تاع المتجهه بي ام، دونك كنستنتج الجداء السلمي ديال ا ام مع بي ام. نقدر هنا نزيد لدينا في لا ريداكسيون. اوكي دونك نرجع اذا. الوغ الجداء السلمي سا مدون كوا؟ اكس موان 1 يعني اكس ناقص واحد مضروبه في اكس، نزيدو على اش؟ y ناقص واحد مضروبه في y زائد واحد زائد زد ناقص واحد مربع كتساوي زيرو. يعني نشر هادشي كامل، اكس مربع ناقص اكس زائد y مربع ناقص واحد، هادي مستطابقه هامه كيف ما كتلاحظوا، زائد زد مربع ناقص اثنان يزاد زائد واحد كتساوي زيرو. نقدروا نبسطوا اكس مربع زائد y مربع زائد زد مربع ناقص اكس ناقص اثنان يزاد، عندي هنايا ناقص واحد ياك، وعندي هنايا زائد واحد، ناقص واحد مع زائد واحد هي زيرو، دونك جو مانتيان كتساوي زيرو. وبالتالي تنكون حددت معادله ديكارتيه ديال الفلكه اس ذات القطر ا بي. والى ما كنتوش متاكدين من النتيجه تاعكم ممكن تغومبلاسيو اكس y وزد وتشوفوا واش كتساوي زيرو هاد المعادله هادي بالنسبه للنقط ا و بي. الوغ نديرو ليكزامبل بالنسبه للنقطه ا. الى غومبلاسينا اكس بواحد y بواحد وزد بواحد، هادو ديجا ولاو ثلاثه، واحد زائد واحد زائد واحد، ناقص واحد ديال هاد الاكس يعني اثنان، ناقص اثنان في واحد يعني اثنان ناقص اثنان، افكتيفمون كتساوي زيرو. نشوفو بالنسبه لبي عاوتاني اكس الى غومبلاسيناها بزيرو كطير، الى غومبلاسينا y بناقص واحد هادي كتولي واحد، الى غومبلاسينا زد بواحد عندي هنايا حتى هي واحد ناقص اثنان، يعني واحد زائد واحد ناقص اثنان هي زيرو. افكتيفمون هاد ليكواسيون هادي كتكون فالابل بالنسبه ل وبالنسبه ل بي. هذه كانت طريقه باش نتحققوا من واش المعادله الديكارتيه ديالنا صحيحه ولا لا. الوغ كنتمنى ان هذا الفيديو عجباتكم، نتلاقاو في الفيديو القادمه اللي غادي نشوفوا فيها التتمه تاع فقره ديال الفلكه.